بسم الله الرحمن الرحيم. طلبة وطالبات الصف الثالث الثانوي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موعدنا مع بعض الامتحانات الخاصة من كتاب الامتحانات الخاص بكتاب My New Friend. هنا بنبدأ بالامتحان اللي موجود صفحة 93، وهو ده مراجعة على الوحدات 13 وال14 وال15 وال16. فلنبدأ. Choose the correct answer from A, B, C or D. Number 1. نقط instrument manufacturing is a $4.6 billion industry. طبعا هنا هتبقى هنا musical instrument manufacturing، لأن طبعا الميوزيكال انسترومنتس اللي هي الآلات الموسيقية، يبقى ميوزيكال انسترومنت. يبقى عندي ميوزيكال انسترومنت، يبقى ميوزيكال انسترومنت manufacturing is a $4.6 billion industry. يبقى صناعة الآلات الموسيقية دي يعني بتبقى تجارة بتشمل 4.6 بليون دولار. هنا التانية قال لنا نقط بروت in rice because we already have a lot. طبعا هنا معنى كده ان هي اشترت رز كتير، وما كانش محتاجة ان هي تشتري رز لان كان بالفعل هما بيمتلكوا رز. يبقى عملت هنا حاجة المفروض ما كانتش تتعمل، او مش المفروض، حاجة ما كانتش محتاجة ان هي تعملها، لان لو عملت حاجة المفروض ان هي ما تتعملش اقولها شؤون انتهاف. اما حاجة ما كانتش محتاجة ان هي تعملها ولكن عملتها هتبقى نيد انتهاف. يبقى لينا نيد انتهاف بوت اني رايس، يبقى لم تكن بحاجة لشراء اي ارز because we already have a lot، لاننا بالفعل لدينا الكثير. يبقى هي اشترت رز وما كانتش محتاجة ان هي تشتري رز لان بالفعل كان عندهم رز كتير. يبقى لينا need انتهاف بروت ان احضرت حتى ماشي اشترت. يبقى لينا need انتهاف بروت ان رايس because we already have a lot. يبقى ما كانش او دي لينا ما كانتش محتاجة ان هي تحضر اي رز لان احنا بالفعل لدينا الكثير. يبقى هنا طعم بروت وليست بوت. التالتة and the Egyptian نقط are protected if they remain under the sand. طبعا هنا the Egyptian monuments، يبقى الآثار المصرية تكون محمية لو ظلت تحت الرمال. but the Egyptian monuments are protected if they remain under the sand. الرابعة I regret نقط late. I know it was careless of me to do so. يبقى طبعا regret يجي بعدها الجيران، يبقى I regret arriving لأن هنا عمل حاجة وبعدين ندم عليها. يبقى هنا طبعا بعد الفعل وليس قبله، بعد الفعل أجيب الجيران، يبقى I regret arriving. يبقى أنا نادم إن أنا وصلت متأخر. I know it was careless of me to do so. أعرف أنه كان إهمالا مني أن أفعل ذلك. يبقى I regret arriving late. I know it was careless of me to do so. عندي بعد كده the attackers had نقط under the pavement to place the bomb. يبقى لي the attackers المهاجمون had tunneled، يبقى فحروا نفق under the pavement تحت الرصيف to place the bomb لوضع القنبلة. يبقى the attackers had tunneled under the pavement to place the bomb. الستة منير was a soldier so he is used to نقط a lot of time outdoors. يبقى لي منير was a soldier، يبقى منير كان جندي. so he is used to، طبعا is used to بيجي بعدها الجيران اللي بيتعود على شيء بالتدريج وبصعوبة. يبقى so he is used to spending
يبقى هو تعود على أن يقضي a lot of time كثير من الوقت outdoors خارج المنزل. يبقى منير was a soldier so he is used to spending a lot of time outdoors. السبعة prices نقط according to duration of the trip and overnight arrangements. يبقى للأسعار طبعا هتبقى vary، يبقى الأسعار تختلف أو تتنوع according طبقا ل to the duration of the trip، يبقى طبقا للمدة بتاعت الرحلة and overnight arrangements والترتيبات التي تكون يومية أو مسبقة overnight في ذات الليلة. يبقى prices vary according to duration of the trip and overnight arrangements. التامنة نقط cold they are wearing coats كلهم يرتدون بلاطي أو معاطف، يبقى لابد أنها باردة، يبقى it must be cold، يبقى it must be cold لابد أن الجو بارد. they are wearing coats كلهم يرتدون بلاطي. التاسعة the explanation نقط on who is doing the explaining، يبقى لي the explaining الشرح depends on يعتمد على، يبقى the explanation depends on يعتمد على who is doing the explaining من الذي يقوم بالشرح، يبقى the explanation depends on who is doing the explanation. طبعا amend يصلح، attend يحضر، demand يطلب. العاشرة you not forget to post that letter it's very important it's a very important one. يبقى هنا طبعا oughtn't لازم يجي مع to، يبقى لا يستقيم المعنى هنا مع mustn't، يبقى لا يجب أن تنسى، يبقى you mustn't forget to post that letter، يبقى لا يجب أن تنسى أن ترسل هذا الخطاب بالبريد. it's a very important one، إنه خطاب مهم جدا. 11 if نقط metals expand، طبعا هتبقى if heated لأن أصلها if it's heated فشلت it مع is واكتفيت بالتصريف الثالث، يبقى if heated لو سخنت، يبقى if heated metals expand المعادن تتمدد. 12 wear نقط gloves and mix the solution in a glass or animal pan، يبقى لنا wear rubber gloves، يبقى البس جوانتات مطاطية، يبقى gloves اللي هي القفازات أو الجوانتي، يبقى wear rubber gloves، يبقى ارتدي قفازات مطاطية and mix the solution واخلط المحلول in a glass بقى في كوباية أو في كاس or enamel pan أو حلة من الانامل. عندي بعد كده 13 طبعا هنا روبر حرامي، روب ده حبل، ريبل اللي هي الموجات بتاعت المية زي الموجات اللي بتحصل ما ترمي طوبة في المية بتعمل ريبلز زي الدوائر اللي بتيجي في المية كده. 13 البريس هارد with a wooden spoon to نقط all the liquid، يبقى بريس هارد اضغط بقوة with a wooden spoon بملعقة خشبية to extract يبقى لتستخلص all the liquid كل السائل، يبقى بريس هارد with a wooden spoon to extract all the liquid. 14 you will be punished if you not late again، but you will be punished if you come من الحالة الأولى، سوف تعاقب لو أنت أتيت متأخرا مرة أخرى. you will be punished if you come late again. 15 what are the pros and cons، يبقى ما هي مزايا ومساوئ of traveling by bus across Egypt، يبقى ما هي مزايا ومساوئ السفر بالأتوبيس في جميع أنحاء مصر. يبقى what are the pros and cons
of traveling by bus across Egypt. 16. If you phone me this evening I know at you what happened at the meeting. طبعا if you phone me this evening هنا محددة يبقى الحالة الأولى I will tell you سأخبرك what happened at the meeting بس سأخبرك بما حدث في الاجتماع. If you phone me this evening I will tell you what happened at the meeting. 17. Bad traffic is not a lot of people to be late for work today. يبقى لي bad traffic يبقى المرور السيء is causing يبقى بيسبب is causing a lot of people كثير من الناس وطبعا cause بيجي معاه to عشان كده اخترناها هي وما خدناش make. يبقى causing a lot of people to be بأن يكونوا متأخرين for work today عن العمل اليوم. 18. If I were you لو أني مكانك I know to the weather forecast before going for a picnic. يبقى if I were you لو أني مكانك I would listen يبقى سوف أستمع to the weather forecast للنشرة الجوية. طبعا الحالة التانية ماضي بسيط would والمصدر before going for a picnic قبل الذهاب إلى النزهة الخلوية. عندي بعد كده being not by a scorpion is very painful. طبعا هنا being stung يبقى لو كونك تلدغ by a scorpion يبقى بواسطة عقرب is very painful مؤلم جدا. طبعا smuggle يهرب sung هنا التصريف الثالث من sing والsunk التصريف الثالث لsink اللي هي يغرق. 20. I can't stand not to this ugly talk. طبعا can't stand لا أطيق بيجي بعدها الجيرند يبقى I can't stand listening يبقى لا أطيق سماع to this ugly talk هذا الحديث القبيح. 21. Analysts fear that the conflict could restart civil war and not it. يبقى analysts المحللين fear that يخشون أن the conflict could restart بأن الصراع قد يبدأ مرة أخرى restart أو يبدأ مرة أخرى civil war الحرب الأهلية and widen it ويوسعها. يبقى analysts fear that the conflict could restart civil war and widen it. طبعا widen وسع دي الصفة وايتس اللي هو الاتساع ده الاسم وايدر الصفة مزودة بي widen اللي هو الفعل هو المطلوب عندي هنا. 22. I not the light off before I slept last night. I am sorry for not doing so. طبعا هنا هتبقى I should have turned the lights off before I slept. يبقى should have والتصريف الثالث كان ينبغي علي يبقى هنا حاجة المفروض تتعمل في الماضي وما اتعملتش يبقى I should have turned the lights off مفروض كنت تطفي النور لكن هو ما طفاش. before I slept قبل أن أنام last night ليلة أمس. I am sorry for not doing so أنا آسف لعدم فعل ذلك. طبعا must have turned دي لابد دي استنتاج في الماضي might have turned و may have turned دي هنا للاحتمال. 13. Recalling the glory of their dead not they learn horseback riding. طبعا recall يستدعي أو يتذكر يبقى مستدعيين the glory مجد of their dead ancestors أسلافهم الموتى. they learn بيتعلمون horseback riding ركوب الخيل. طبعا amend يصلح amenders بقى المصلحين convert يحول و converters المحولين commanders command يأمر commanders الآمرين. يبقى هنا recalling the glory of their dead ancestors they learn horseback riding. 24. Did you not tidy your room
by yourself yesterday. طبعا عندي هنا did. طبعا must و need لو هي كفعل من الأفعال المساعدة مش هتحتاج فعل مساعد من بره، استخدمها هي. فطبعا يبقى عندي have to، وطبعا بعد did بجيب المصدر فاخد have to وليس had to. يبقى did you have to، هل اضطررت أن tidy your room، أن أنت تنظم حجرتك by yourself بنفسك yesterday بالأمس. 25 النقط between the two suggests there is a romantic relationship between both of them. يبقى طبعا هنا correspondence، يبقى المراسلة أو الكتابة between the two بين الاثنين، suggests بتقترح أو تشير there is a romantic relationship، يبقى يوجد علاقة رومانسية between both of them بين كلاهما. طبعا positively بطريقة إيجابية response استجابة، correspondent اللي هو المراسل. عندي 26 on the way home في الطريق إلى المنزل she stopped نقط a watch for her husband. يبقى she stopped to buy، توقفت لكي، لأن stop to بس stop وبعدها to المصدر يبقى هنا to معناها لكي. أما لو قلت stop the buying تبقى توقفت عن الشراء، هنا هي توقفت لكي تشتري ساعة لزوجها. 27 in her نقط she asked that her money be donated to the church. يبقى in her will في وصيتها، لأن طبعا will وصية، will اللي هو الصوف، will حسنا will حائط. يبقى in her will she asked that her money be donated to the church. 28 I wish I knew you when I was at university. You would have benefited me much. يبقى I wish I had met you. يبقى أتمنى لو كنت قابلتك when I was at university عندما كنت في الجامعة. طبعا هنا الجملة I wish هنا في الماضي، ولأن was ماضي قلنا الماضي البسيط بعبر عنه بالماضي التام مع I wish with only. أتمنى I had met you when I was at university. You would have benefited me much. كنت أفدتني كثيرا. 29 The sky starts to not red before the sun sets. يبقى the sky starts to turn red. يبقى السماء بدأت تتحول إلى اللون الأحمر before the sun sets قبل غروب الشمس. طبعا translate يترجم، transfer ينقل، twist يلوي. 30 نقط I known you were so ill I would have visited you. يبقى لو كنت أعرف إن أنت مريض كنت زرتك. طبعا الحالة التالتة لإف لأصلها if I had known، حذفنا if وسبقنا الفعل على الفاعل بقت had I known you were so ill. يبقى لو كنت أعرف إن أنت مريض I would have visited you، كنت زرتك. عندنا قطعة اللي read the following passages and answer the questions. Pollen is a plant's male DNA that's transported to the female part of the flower to enable the plant to reproduce. طبعا قال لي هنا pollen اللي هي حبوب اللقاح is a plant's male DNA، هو ال DNA الذكري للنبات that's transported والذي ينقل to the female part of the flower للجزء اللي هو الأنثى أو الجزء الأنثى في الزهرة to enable the plant لكي يمكن النبات to reproduce. طبعا reproduce يتكاثر because pollen contains DNA، لأن حبوب اللقاح بتحتوي على DNA it can be used ممكنها أن تستخدم to change a plant's traits في تغيير خصائص أو صفات النبات. Such changes مثل هذه التغيرات can increase harvest production ممكنها تزود إنتاج المحصول or help a plant أو تساعد النبات survive بأن يحيا in a specific environment في بيئة معينة. pollen حبوب اللقاح
is used to manipulate plant traits. يبقى اللي بتستخدم في التعامل أو معالجة صفات أو خصائص النباتات. يبقى manipulate يتعامل مع. cross pollination يبقى لنا التلقيح نقول الذاتي cross أو عبر النباتات. بيعرفها لنا is the process هو عملية of fertilization هو عملية التخصيب between similar plants بين النباتات المتشابهة to improve them لتحسينها creating plants resistant to pests or dehydration or increasing crop production. يبقى لنا creating plants يبقى لإنشاء أو نباتات resistant to مقاومة ل pests الحشرات أو الآفات or dehydration الجفاف or increasing crop production أو زيادة إنتاج المحاصيل. are a few changes هي تغييرات قليلة made through cross pollination بتتم من خلال التلقيح اللي هو عبر النباتات مع بعضها لأنه cross معناه بمعنى عبر. pollen حبوب اللقاح can also be used by archaeologists يمكن أن تستخدم أيضا بواسطة علماء الآثار to determine لتحديد what ancient civilization used for food يبقى ما استخدمته الحضارة القديمة كطعام. pollen حبوب اللقاح can spread with the wind ممكنها أن تنتشر مع الرياح or through interaction with insects أو بالتفاعل مع الحشرات. the outer wall of the pollen الجدار الخارجي of the pollen grain للحبوب بتاعت اللقاح is strong قوية to prevent damage during transport لكي تمنع التلف أثناء النقل. The inner layer is similar to an ordinary plant cell. الجدار أو الطبقة الداخلية شبيهة لخلايا النباتات العادية. Microscopic in size كان صغيرة جدا ميكروسكوب صغيرة جدا in size في الحجم. pollen grains يبقى لحبوب اللقاح أو حبوب اللقاح are not visible ليست مرئية individually بطريقة فردية to the eye للعين. clumps of pollen كان كلامبنا زي كتل يبقى لنا كتل من حبوب اللقاح can be seen on insects يمكن أن ترى على الحشرات that move from plant to plant والتي تتحرك من نبات إلى نبات. only 10% of plants اللي فقط 10% من النباتات spread pollen بتنشر حبوب اللقاح without the help of insects بدون مساعدة الحشرات. all flowering plants create pollen اللي كل النباتات التي تزهر بتنشئ حبوب لقاح including grasses متضمنة الأعشاب trees الأشجار and shrubs للأعشاب الصغيرة grasses الحشائش and trees والأشجار are the most common plants هي النباتات الأكثر شيوعا that spread pollen والتي تنشر حبوب اللقاح through the wind عبر الرياح rather than بدلا من with the help of insects بدلا من مساعدة الحشرات. pollen is used in supplements يبقى لي حبوب اللقاح بتستخدم في المكملات to improve athletic performance لتحسين أداء الرياضيين or increase أو زيادة the strength of immune systems بزيادة قوة الجهاز المناعي. pollen can also create a variety of allergic reaction in people يبقى حبوب اللقاح ممكن تنشئ أيضا مجموعة أو تنويع من ردود الفعل للحساسية بقى allergic اللي هي الحساسية in people في بعض الناس ممكن تسبب حساسية لبعض الناس. pollen spread by insects يبقى حبوب اللقاح التي تنتشر عن طريق الحشرات rarely نادرا gets into the nose
نادرا ما تدخل الأنف to create any allergies لكي تنشئ أي حساسية. عندي بعد كده اللي but in recent years ولكن في السنوات الأخيرة there has been a big drop in the population of pollinators worldwide. يبقى كان هناك انخفاض كبير في عدد سكان طبعا pollinators هي الحشرات التي تقوم بنقل حبوب اللقاح worldwide في جميع أنحاء العالم. There are several reasons اللي هناك أسبابا عديدة. The use of pesticides باستخدام اللي هي المبيدات الحشرية has had the side effects والتي لها آثار جانبية of killing pollinators لقتل هذه الحشرات التي تنقل حبوب اللقاح. Air pollution التلوث الهوائي prevents insects بيمنع الحشرات from smelling and finding flowers من أنها تشم وتعثر على الزهور which they need for food والتي تحتاجها كغذاء. Diseases are killing many insects أيضا الأمراض بتقتل العديد من الحشرات. Growing cities are destroying the environments where pollinators live والمدن المتزايدة بتدمر البيئة التي تنمو فيها هذه الحشرات التي تنقل حبوب اللقاح. نشوف الأسئلة. اللي how do trees mostly spread pollen يبقى لي كيف الأشجار عموما غالبا بتنشر حبوب اللقاح. طبعا هي بتنشرها زي ما قلنا with the help of insects لأن 10% فقط اللي بتستخدم اللي ما بتحتاجش الحشرات. السؤال الثاني اللي how does air pollution affect pollination يبقى زي التلوث الهوائي بيأثر في عمليات اللقاح. طبعا هنا قال لي هنا هو air pollution prevents insects from smelling يبقى تبقى هنا insects can't smell the flower so they can't find them. يبقى التلوث الهوائي هيخلي الحشرات ما تقدرش تشم الزهور وبالتالي لن تعثر عليها. الثالث which is the best title for the passage ما هو أفضل عنوان للقطعة. طبعا هي بتتكلم هنا على البولين يبقى the nature of pollen طبيعة حبوب اللقاح. ده أنسب عنوان موجود قدامنا هنا. 4 why has the number of pollinators dropped يبقى ليها عدد الحشرات اللي هي بتسبب أو بتنقل حبوب اللقاح قلت أو انخفضت. طبعا هنا حسب القطعة اللي عندي هنا طبعا because of pollution and diseases يبقى بسبب التلوث والأمراض لأنه هو قال هنا killing them وعندي هنا برضو اللي هي التلوث كان ليه دور والديزيز يبقى دي أقرب واحدة موجودة عندي. عندي بعد كده 5 why are plant traits sometimes changed يبقى لين صفات النباتات أحيانا ما بتتغير يبقى it changed. طبعا هنا تبقى to increase plants production يبقى لزيادة إنتاج النباتات لأن عندي في القطعة هنا هو أنا قلبي غيرها to increase harvest production. عندي بعد كده قال لي what does the underlined word microscopic mean طبعا قلنا صغير جدا يبقى الكلمة اللي هتديني المعنى هنا اللي هي tiny دقيق أو طبعا بتساوي very small. هنا طبعا قال لي سؤال is pollen only carried by insects explain هل حبوب اللقاح تحمل فقط بواسطة الحشرات explain اشرح. طبعا الإجابة تبقى no because they can carried also by the wind ممكن الرياح برضه تحملهم. عندي بعد كده اللي mention two benefits of cross pollination يبقى أذكر فائدتين للتلقيح بين النباتات. طبعا حسب القطعة هنا اداني مثالين هنا قال لي creating plants resistant to pests or dehydration or increasing crop production
are a few changed made through cross pollination. يبقى دي هتبقى الإجابة. وطبعا هنا برضه يعني ممكن هنا improve them. نرجع بعد كده للسؤال التاسع. How is pollen useful for sportsmen and women؟ ازاي حبوب اللقاح مفيدة للرياضيين وللنساء؟ طبعا هو قال لي هنا في الجزء ده قال لي they can improve athletic performance or increase the strength of immune system. يبقى هو هنا بيكون كويس لأداء الرياضيين وبيقوي برضو المناعة عند الناس، فده هيكون مفيد بالنسبة للرياضيين وللنساء. عندنا برضو قال له العاشر why isn't pollen damaged while being transported؟ يبقى ليه حبوب اللقاح لا تدمر بينما هي تنقل؟ طبعا بسبب الجدران لأنها كانت بتكون قوية زي ما ذكر عندي هنا في القطعة. وقال عليه هنا اهو the outer wall of the pollen grain is strong to prevent damage during transport. يبقى الجدار الخارجي بيكون قوي to prevent damage عشان يمنع التلف أو الدمار during transport أثناء نقلها. نشوف الترجمة. قال هنا the threat of nuclear weapons hinders world peace but nuclear power provides cheap and clean energy. The benefits of nuclear technology far outweighs the disadvantages. يبقى هنا الترجمة اللي من الإنجليزي العربي. The threat of nuclear weapons يبقى لتهديد الأسلحة النووية hinders بيمنع أو يعوق world peace السلام العالمي. But nuclear power ولكن القوى النووية أو الطاقة النووية provides تمد ب cheap and clean energy بطاقة رخيصة ونظيفة. The benefits of nuclear technology يبقى لفوائد التكنولوجيا أو التقنية النووية far outweighs بتزيد أو بتتفوق على the disadvantages المساوئ. عندي هنا بقى الترجمة اللي هي من عربي الإنجليزي. قال لي مهنة التمريض مهنة قديمة جدا وقد وجدت بشكل فطري نظرا لوجود الأمراض منذ بدء الخليقة، وبطبيعة الحال فإن المريض يحتاج إلى من يهتم به ويساعده ويلبي احتياجاته. هنشوف الترجمة دي يعني بس نبص الأول على المقال. and write an essay of about 180 words or 200 words، ف180 أو 200 كلمة on terrorism won't ever defeat a united nation. يبقى الإرهاب لن يهزم أبدا أمة متحدة. الموضوع الثاني the role science plays in our life يبقى الدور الذي يلعبه العلم في حياتنا. نشوف الترجمة من اليمن العربي الإنجليزي. الترجمة يعني the profession of nursing مهنة التمريض is very old قديمة جدا. it came into existence يبقى أتت إلى الوجود naturally بطريقة طبيعية أو بالفطرة because لأن there has been diseases لأن كان هناك أمراض since منذ the beginning of creatures منذ بدء المخلوقات أو الخليقة. وطالما أجيب since يبقى أجيبها مضارع تام أو مضارع تام مستمر. naturally بطبيعة الحال the patient needs those who care for him المريض يحتاج الذين يعتنون به help him ويساعدوه and meet his needs ويلبون احتياجاته أو satisfy his needs. يبقى الترجمة تاني the profession of nursing أو the nursing profession is very old. It came into existence naturally because there has been diseases since the beginning of creatures. Naturally, the patient needs those who care for him, help him, and meet his needs أو satisfy his needs. وشكرا لحضراتكم.